اهلا وسهلا فيك انطوني، انت هون بتعنيل ببيتك بخان المقصود. هلا نحن بتعرف نحن مطعم لبناني بيقدم الاكل اللبناني، الميزه اللبنانيه ما بتمشي الا مع كاس العرق. فمنتجات المنطقه كلها سوا عنا اياها، فضلنا انه يكون عنا عرق خان المقصود. عملنا كركه وعم نعمل عرقات شي بيعجب خاطرك. وهلا رح نركب الكركه نحن وياك، ورح نطبخ الطبخه نحن وياك، وحتذوقون شي بشهي على ذوقك. قبل كل شيء في عنا السبيرتو العنب، اكيد سبيرتو عنب العبيدي. عنا السبيرتو نحن عياره بال21 22، يعني عيار مرتب. وهاو السبيرتويات نحن كمان بنشيلهم بالداير، كمان عم نتعلمها من كروم الداير. فهلا رح نركب الطبخه نحن وياك. بيتكون نحن رح نحط السبيرتو، ورح نحط القمح. نحن بنحط بالطبخه قمح، وبدنا نحط فحم. في فحم سنديل بنحطه مع النازل لحتى كل شغله إلى شيء. يعني الفحم ليشيل الطعمات، القمح بنعطي سكر زياده للعرق، ومرات بنحط تفاحه. بقى هلا ما رح احط تفاحه لانه مش موسمها، ما رح يعطينا السكر المزبوط. هلا رح نركب الكركه بالعيارات. اكيد بدنا نعير سبيرتو على عيار 16. بنحط سبيرتو بنعايره بمي لينزل عياره لل 16. ساعتها بنحط لكل تنكة سبيرتو بنحط لها 3 كيلو ينسون. اليانسون بنجيبه من حينا من سوريا. هاي عرق الزهرة، هاي شايلينها. هاي بتطلع اول قنينة، يعني بيطلع عيارها بال 34 ونص 35. هاي كتير قوية. هلا كيف اللبن بالزمان كانوا يحطوا له الروبة، ما بيروب ليصير لبن الا ما تحط له روبة من القديم. هاي نحن بنزيدها على النزل الجديد بيطلع اطيب، وبتعطي قوة بتعطيه قوة، يعني بيطلع كتير منيح العرق. هاي اسمها الزهرة. عنا 3 تنكات سبيرتو. تفضل. ما نفضل الكركة. هلا حسب 3 تنكات لازم تشيل التنكة معنا قريب أكثر من النص شوي. كل تنكة بدنا نحط لها 3 كيلو ينسون. هلا بنزينهم، بس قبل ما احط اليانسون بدي اعير السبيرتو بقلب الكركه. بده يكون عياره 16. هلا بورجيك عياره قديش بيكون، وبنرجع بنعمله على عيار 16 لنقدر نسكر الكركه ونولع النار تحت. هلا انا لابس كفوف لانه العرق كثير دقيق. صحيح انه بيقولوا انه عم يغلي، طيب انه شو بده صدق، واقل شغله بصير يزنف العرق. بتصير في مرات على وجه الكيس بتشوف مثل القشوه. هاي زفرة بتبقى شي غلطه، او مش مغسله مزبوط الكركه، او من الايد. هاي بتعمل لك هاي المشكله. بهذا الميزان بدنا نزين السبيرتو قبل ما نكسره لنعمله عيار 16، وقبل ما نحط له اليانسون، قبل ما نحط له اي شيء. هذا الميزان اللي بنعتمده قبل العرق وبعد العرق. كمان وقت بدنا نعير العرق وقديش بينزل العرق، لانه العرق لما اول شيء بينزل على 33 34 32 31 بضلك تنزل على 27 بدك توقف، لانه على 26 وهيك ما عادش بيعود طيب العرق. نحن بنشيلهم وبنضبهم للنزل اللي بعده. لك قديش عيار السبيرتو 32، ما بعرف اذا مبينه عليك. 32. هلا بدنا نحط له مي ليصير على 16 لهون. بس غدير نزلت معنا تقريبا على 29. بعد بدنا نزيد لها مي لل 24 كمان. بعد بدنا ننزل. هلا 60 لتر عبيدي اخذوا معنا 20 لتر مي لو وصلنا لل 16. لك وينه. هي اليانسون الاخضر مبينه حبته، بتبين الحبه خضرة كبيرة، مش ناشف. هذا ينسون، يعني هذا من احلى انواع اليانسون هلا. وعلى فكرة انطوني لما تلقط اليانسون في مرات نحن بنجربه هيك، وبنجربه لما تحطه بالتم. ولا مرة تخيلت اني ادوق ينسون وحس هالاحساس. طعمة اليانسون كأنكم عم تشربوا فنجان عرق مثل ما هو، وبالاخر تفقع هيك طعمة الصوص، السويتنس، الاروماز بيطلعوا على المنخار. حدي واو، ما في مرورة ابدا.
رفيق مع شي رشه على اللبنه زيت زيتون. خد. بدنا نزين 9 كيلو ينسون، لكل تنكه بدنا نحط لها 3 كيلو. هلا اول شيء هاو 5 كيلو بدنا نفضي بالكركه. سبيرتو نزلنا له عياره لل 16. اليانسون حطينا 9 كيلو لثلاث تنكات سبيرتو. بدنا نحط فحم. الفحم مش انه بدنا نقعد نتفلسف نقول نوزعهم، بدنا نحطهم بقلبهم لانه الفحم بيشيل لك الطعمه من قلب اذا بالعرق في طعمه الفحم بيشيلها. بدنا نحط زوار قمح بالرقعه كرمال نزيد له الحلا تبعه للعرق، وبنربطها موطي وشد ما فيك تحط القمح رش فوق اليانسون والسبيرتو، بده يكونوا بالرقعة افضل. بنزتها بقلبهم. هاي الزهرة اللي حكينا عنها كمان بكل نزل بنشيل قنينة، اول قنينة بنزيدها على النزل اللي بعده. هلا بدنا نلزق، نحط لزيقة على كل المحلات اللي ممكن تطلع فيها بخار، لأنه وقت تبلش تشتغل ممنوع تنفس. بس هلا نحن عم نعبي العروس. من هون بيجي البخار بفوت على قلب العروس. هاي بدها تكون معباية مي لحتاني بتفوت بخار بقلبها، بتدوس بالسقعة وبترجع بتنزل من هون بتقطر لنا العرقات. هلا العرق أول مرة بتشيله بدك ترجع تشيله مرة تانية ومرة تالتة. مع كل مرة بدك تعمل نفس النتيجة. بدك تزيد، بدك تحط اليانسون بس بكمية أقل. بصير لتنكة العرق بتحط كيلو ينسون، ما بتحط 3 كيلو، وبتشتغلها مرة تانية. بترجع بتشتغلها مرة تالتة. بس الفكرة انه اول مرة طلعوا لك 10 جالونات لنفترض، بالنزلة التانية بيطلعوا لك 8، بالنزلة التالت بيطلعوا لك 5. رحب. يا هلا تركتك امبارح. هلا. كم جالون عملت؟ كم جالون؟ لهلا عامل جالونين وبدك تقول 3 جالونات. نحن ريحنا بالليل. ريحت. وعينا على بكره. ايه افضل كرمال اليانسون بينفش وبيعطيك الطعم الاطيب. يعني نركب دغري وشيل. كم جالون مثل هيدي لازم يطلع اليوم؟ هلا بدي شيل بحدود 12 جالون. حلوين. 12. هلا شو بيطلع زياده؟ قلت لك انا العيار لما يوصل على 26 بدي اوقف. بتخلص من هلا عشيه بتخلص. اذا الله راد للساعه شي الساعه 8 عشيه. هلا رح اعمل لك كيس من هون دغري. هلا ان شاء الله يكسر لانه قوي هلا بعده. ليك بده يضل يليلي لانه بعده كتير قوي. بس ما عمل ابيض مثل ما لازم. ما بيعمل ابيض. هلا بدك هون عم نحكي بسبير عم تحكي بعيار 33. هلا اقوى بكتير من بعد هلا هو العيار المضبوط والطيب العرق البيتي بدك تحكي من 26 ل 27. اكثر من هيك بتصير كثير عم تعلي السبيرتو. اوكي بنخلص. هاي اول مره، ثاني مره، ثالث مره بيبيض. بس يعني هلا على ما رح تزمط. انا بدي كاس عرق من المضبوطين. ايه من عيني من عيني. انه اخف من الفودكا واخف من التكيلا يعني. انه معظمين لانه ايه فريش. لا نايس. انه اذا اول مره هيك كيف لا تسعد بيصير متلت.